هلا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ كل عام وانتم بألف خير يا ربي، تحقيق الأماني، صحة وسلامة. اليوم عندنا طريقة عمل، اليوم وصفتنا بتيتة مقرمشة. سلقنا البتيتة وخلينا لها البهارات، هسه ضفنا لها النشا، بدينا نعجن بيها. هسه خليت علي عندي بخصم، خليته على نص من عندها، نص بدون بخصم ونص بيها بخصم، فبديت أعجن بيها. جاء أطبع بيها بالقالب، جاي اخليها بالقالب نطبع بيها، تطلع كلش حلوة وخفيفة كلش طيبة، فد مرة جربوها وشوفوا. هسه خلينا ندهن على النار وبدينا نقلي. درجة الحرارة مال النار شوية زينة، لا حيل ولا يعني خفيفة. جاي نقلب بيها، شوفوا شلون تطلع شقرة كلش طيبة ومقرمشة، والله العظيم جربوا وشوفوا ايش قد طيبة. طلعناها من النار، صارت طيبة ومقرمشة. طلعناها من النار كلش كلش مقسبة، فد مرة طيبة كلش طيبة، جربوا وشوفوا سووها، ما تكلف أي شي هي. حبايبي سهمكم العافية، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة.